انتوا المفروض بتحمونا تحبسونا. ممكن نفتح الباب دوت؟ طب يا فندم ممكن حضرتك تفتح معبر رفح؟ احنا قاعدين هنا علشان نفك الحصار عن غزه. بالله عليك انا دلوقتي لو كنت سبت المكان ده ونزلت دلوقتي قدام جامع الازهر وقلت مثلا اي حاجه، قلت على غزه رايحين شهداء بالملايين، كنت هتعملوا فيا ايه؟ انت حضرتك لو جالك الامر كنت هتناقشه؟ ما كنتش هتناقشه. هم عايزينك عشان انت ما بتناقش الاوامر، ما بتشغلش عقلك. انا اسف. احنا اخواتنا في غزه وعايزين دلوقتي نفتح المعبر، نعمل ايه؟ انا نفسي افتح المعبر، لو نزلت اتظاهر هتجيبني هنا متجرجر. خلاص لو انا نزلت اتظاهر عايز افتح المعبر هتجيبني انا هنا اهو دلوقتي، صح ولا مش صح؟ انت باين من نفسك يعني؟ ايه؟ باشا احنا يا باشا لو عايزين نعمل حاجه، احنا يا باشا زي لو احنا ارهابيين او من الناس اللي انتوا بتقولوا عليهم ارهابيين، كنت دخلت هنا معايا. انا على فكره يا باشا داخل بطلنجه فاضيه، ماشي؟ مسدس صوت يا فندم. داخل بيها هنا لو انا عايز اموت حد او انا ارهابي جاي عايز اعمل حاجه كنت حطيت فيها رصاص. احنا دخلنا امن الدوله اسم المعصره. ربنا عملت اللي عليا. بس الناس دي كنا بنقف ننزل نزايد في الشارع، ولحد النهارده الناس زمايلنا واصحابنا لحد دلوقتي محبوسين عشان يرفعوا لفه كده عالم فلسطين. انتوا المفروض بتحمونا تحبسونا. ممكن نفتح الباب دوت؟ طب يا فندم ممكن حضرتك تفتح معبر رفح؟ انا افتحه؟ هو انت شايفني برضه بتتكلم؟ يا باشا ساعدنا يا باشا ساعدنا. طيب افتح معبر رفح يا فندم. ايوه افتح معبر رفح. افتح المعبر. استحاله. ليه؟ الناس بتجوع. اي حد بيعمل اي حاجه بتقبضوا عليه وبتعذبوه. وصل صوتي، لو انت عايز توصل صوتي وصل صوتي. اخواتي بتجوع، اخواتي بتجوع.